اسعد واحد بالحق، صحيح ماركيت في جمعيتي، راني نلعب مع جمعيتي وماركيت وانا في جمعيتي. شوف، لعبت مع جمعيات اخرى وفرحت برشا كي ماركيت وكي جبت البونتوات، اما الاحساس مع جمعيتك راهو كي تماركي وكي تجيب بونتوات راهي حاجة اخرى، معناها والله ما يحس بها كان ولد الجمعيه. معناها الحمد لله ماركيت وجبت بونتو، اما راهو هذا كل معناتها كان مش صحابي، معناها كانوا لي سوتيان، معناها قبل الماتش راهو كنت نجم ما نماركيش ولا كنت نجم ما نعملش prestation هذه.